Coucou tout le monde, واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien. Bienvenue pour une nouvelle vidéo. Alors الخطرة هذه راح نهضروا على العناية بالجسم، كيفاش تعتني بالجسم تاعك، كيفاش تخليه toujours يريح bien. Comment avoir une belle peau. هاد la vidéo elle n'est pas que pour les mariés, c'est pour tout le monde. كاع البنات اللي يحبوا يهتموا بالنظافة الشخصية تاعهم. Alors قبل ما نبداو la vidéo, n'hésitez pas à vous abonner la chaîne. البنات واش راكم تستناو؟ البنات اللي يشوفوا les vidéos تاوعي ومازال ما ابوناوش، هيا روحي abonnez و activez هذيك la cloche باش يلحقوا لك les notifications كي نحط une nouvelle vidéo. Voilà, و toujours ما ننساش de vous remercier pour le soutien تاعكم، على التشجيع، على les commentaires اللي تخليو لي، ça me fait toujours et ça me fait énormément plaisir. Voilà, donc بلا ما نطول نبداو في la vidéo. اول حاجة اللي نهضروا عليها كي نهضروا على النظافة الشخصية هي l'épilation. دوكا quel que soit le moyen، طريقه نزع الشعر اللي تستعمليها، لازم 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 حاجة مهمة جدا ديريها مور عملية نزع الشعر اللي هي الترطيب. ولكن الترطيب هنا ما يكونش بهذوك les crèmes و les laits corporels. وعلاش؟ Parce que ça contient de l'alcool، فيهم كحول وفيهم des fragrances، الروائح. Donc هنا رايحين يهيجوا la peau تاعكم، ما رايحينش. احنا رانا نحوسو هنا انه on doit l'apaiser، لازم نقصوا لها الهيجان. ننصحكم انا بمنتجين. كاين هذا زيت جونسون للاطفال، il est excellent البنات اللي يديروا l'épilation surtout ب la cire ولا un appareil، بهذوك les appareils. Donc استعملوا زيت، رطبوا به الاخر البشرة تاعكم ورايحين vous allez l'apaiser وتنقصوا من هذاك التهيج تاعها. اللي ما تقدرش تستعمل زيت جونسون، كاين هادو l'huile de vaseline اللي راهم spécialement après épilation، كيف كيف يصلحوا تاني. هذا تاني je pense que c'est de l'huile de vaseline. شوفوا البنات، نعطيكم تاني واحد l'astuce الا حبيتوا. البنات اللي عندهم la peau qui est très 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 sèche، ننصحكم انه تديروا une couche تاع هذا زيت جونسون قبل ما تدخلوا la douche بواحد une demi-heure. حطوها على الجسم تاعكم، ديروا شغلكم، ديروا اي حاجه، ومن بعد ادخلوا تدوشوا ورجعوا لي الخبر، تشوفوا la peau تاعكم comment elle va être، حتولي une peau de bébé. Surtout البنات اللي يعانيو من جفاف البشره، الجسم plutôt، بشره الجسم. Voilà. Sinon كيما قلت لكم، نعاودو نولوا l'après épilation، كاين هذه l'huile de vaseline تاني. المهم هنا انكم ترطبوا باي زيت، même زيت اللوز الحلو بزاف هاي للترطيب. المهم انكم تستعملوا une texture qui est huileuse و تستعملوا un produit اللي ما فيهش l'alcool والروائح. C'est juste pour apaiser la peau تاعكم وتنقصوا هذاك الاحمرار اللي راح يكون في البشره. هذه اول حاجة ننصحكم بها. Sinon الا ما درتوش هاد l'étape، البشرة تاعكم مع النتف المستمر رايحة تنشف، رايحة تتجرح، والعملية المستمرة ورايحه، شتو كي نحيو surtout ب la cire، كي نجبدوا la cire هذيك رانا رايحين شغل on va endommager l'élasticité de la peau. Donc il faut faire très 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 attention. لازم juste après ترطبوها باش تعاونوا البشرة تاعكم pour qu'elle se restaure. Voilà. تاني حاجة حبيت نهضر عليها وهي مهمة جدا هي les étapes تاع الاستحمام. كاين اللي تقول لك انا ندير gel douche، نرغي ونروح وخلاص. Non, لازمك اولا، لازمك التقشير. تقشير الجسم وشنو هو الدور تاعو؟ هو انه ينحي لك الخلايا الميته. الا خليتي الخلايا هادوك يتراكموا، donc la peau تاعك رايحه، كيفاش نقول لكم، رايحة المسامات رايحين يتغلقوا، رايحة تولي une peau qui n'est pas lisse، ما عندهاش هكذا une texture، une surface qui est lisse. تاني رايحين يتسدوا المسامات تاع البشرة تاعكم. Donc التقشير راه مهم جدا، surtout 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 البنات اللي يعانيو من جلد الاوزه، اللي يعانيو من الترهلات في الجسم. عاوني la peau تاعك بالمقشرات. عندك طريقتين للتقشير، soit تستعملي مقشر يتباعوا، راهم يتباعوا. كاين انا عندي هذا تاع Yves Rocher. هاي la texture تاعو كيفاش تجي. استعملته بزاف. شوفوا البنات، ماشي obligé de s'investir في un gommage تاع Yves Rocher. كاينين راهم يتباعوا ورخاص في الاسواق، واللي ما تقدرش سهله. شوفي، استعملي شوية السكر البني ولا السكر الابيض، ديري له شوية gel douche وشوية زيت، اي زيت، يا لو كان هذه زيت l'huile de vaseline، وقشري بها الجسم تاعك قبل ما تدوشي. ولا القهوة كيف كيف، la même chose، القهوة مع شوية زيت مع شوية gel douche وانتي درتي l'affaire، بلا ما تروحي تشري هذوك المقشرات اللي يجوا غاليين. راه مقشر في البيت بمكونات بسيطة جدا ومتوفره في كل بيت. المهم قشري البشره تاعك. Voilà، donc هذه اول حاجه. ولا ما راكيش من عشاق هادو المقشرات، tu n'es pas obligé de les avoir، انا ننصحك بهذا صابون الجزائر، هذا ولا اروع. شوفوا البنات، non seulement ينقي البشرة تاعك، ينظفها، وثاني حاجة يعاونك على التقشير، تنحي الخلايا الميته. Donc هاوليك صابون الجزائر. Franchement هذه la boîte دير 15,000 pour 100 غرام، تاني ماشي غالي بزاف. هذا استعملوه كي تدخلي للدوش، شمخي الجسم تاعك بالماء الفاتر وحطيه، ديريه على le corps تاعك، خليه واحد ل10 دقائق، وتجيبي هذيك الكاسه سيداتي وشمخيها وبداي حكي حكي حكي، تشوفي الدود اللي يطير، ورجعي لي الخبر la peau تاعك كيفاش تولي. Donc هذا deuxième astuce. البنات اللي ما يقشروش الجسم تاعهم، راني نقول لكم vous ratez quelque chose. Essayez de gommer la peau تاعكم، soit بالمقشرات كما قلت لكم ولا بصابون الجزائر. والتقشير ما يكونش à chaque fois تدخلوا la douche، هي خطره في السمانه حتى voire deux fois par semaine. Voilà، après ça عندك les gels douche، تغسلي ب un gel douche. شوفوا البنات، البنات اللي غسلوا le corps تاعهم بصابون الطرف، هذا خطا وخطا كبير. ما تغسلي به le corps تاعك، ما تغسلي به وجهك، لانه الصابون الحجرة ولا صابون الطرف ولا le savon de Marseille، le pH تاعو ما يوالمش pH البشرة تاعنا. لازم تعرفوا بلي انه جميع المنتوجات destinés pour quel que soit les soins pour la peau ولا enfin les soins pour le corps ولا le visage، راها عندهم un pH. Le pH تاعهم لازم يكون مدروس، وال pH تاعهم لازم يجوز، لازم يكون معدل. ماشي اي حاجة تجيك تحطيها في وجهك. Le pH تاع واسمو، le pH تاع صابون طرف راه pH قاعدي بزاف بزاف بزاف، راه نقول لك vers 8، 9، voire حتى ل 10. Donc راح يدمر لك البشرة تاعك. البنات، اخطونا من هاد الحكايات تاع الصابون، ما تغسلوش بالصابون، اغسلوا ب un gel douche. Le gel douche، le pH تاعو quel que soit، ماشي forcément هادو les marques الغاليين، même Venus، même Gracias، même Make، même Flux. هذاك كاين les gels douche راهم يطيشوا، راهم à petit prix، راهم بزاف. والمهم المهم المهم فيهم انه le pH تاعهم راه معدل ويناسب le pH تاع الجسم تاعنا. Voilà، donc un gel douche، اغسلوا ب un gel douche مور عملية التقشير حتى تحسوا بلي la peau تاعكم خلاص تنقات، c'est bon. Donc انا ما نقولكش شحال تستعمليه، انت وكيفاش موالفه تنقي البشرة تاعك، هذا شيء يخصك انت. Donc بالنسبة هادو هما الاشياء اللي نستعملوهم اثناء الاستحمام. Donc كملتي الاستحمام، la routine تاعك ما تخلصش هنا. راكي قشرتي البشره، راكي نقيتيها. La deuxième des choses انه مور ما تغسلي البشره، quel que soit بشره الوجه ولا البشرة تاع الجسم، لا رايحة تنشف. وعلاش؟ لانه non seulement هادو les détergents ينشفوا البشره، رايحين ينقيوها، و la deuxième des choses الماء تاعنا، qu'on le veuille ou pas، il est bourré de calcaire. Donc واش راح يدير لنا؟ راح ينشف البشرة تاعنا. C'est bien de nettoyer la peau، mais en contrepartie il faut l'hydrater. لازمكم الترطيب، ما تخلوش البشرة تاعكم. تقعد جافه. Voilà, donc بالنسبة le lait corporel, utilisez soit un lait corporel ولا une crème pour le corps. وشنو الفرق بين الكريمة وحليب الجسم؟ الحليب القوام تاعو راح يكون شوية خفيف. تسمى البنات البشرة تاعهم عاديه، بشره تاعهم دهنيه، ما تسحقوش ترطيب يكون عميق، surtout في فصل الصيف. اما البنات البشرة تاعهم جد جافه، استعملوا les crèmes. واللي عندهم les peaux sensibles، انا je vous conseille d'acheter les produits de parapharmacie كيما Uriage، Bioderma، La Roche-Posay. انت شوفي la crème اللي تساعدك، surtout البنات اللي عندهم بشره حساسه، اللي عندهم ليكزيما، اللي عندهم le psoriasis ثاني. هادو c'est des les peaux atopiques، استعملوا منتجات اللي ما فيهاش الرائحه، ما فيهاش الكحول، والبشره ورايحه تعاون على الترطيب البشرة تاعكم بلا ما تهيجها. Voilà, donc انا الا كانت تحوسوا على un lait corporel يكون خفيف لفصل الصيف، كاين هذا تاع Evoluderm، خفيف، ريحته ماشي هذيك القاويه، ريحته مليحه، elle est correcte، surtout كي تحطوا موراها un parfum ما راحش تبدل لكم رائحة البارفان. هذا تاع Evoluderm، il est excellent، mais la texture تاعو كيما قلت لكم يا البنات، شوفوا، راه عبارة عن حليب، la texture جاية خفيفه. Donc البنات اللي عندهم البشرة الجافه، هذا je pense pas que راح يعجبكم. Dirigez-vous vers des crèmes plutôt que des laits corporels. Voilà, donc après ما رطبنا البشرة تاعنا، لازمنا نعطروها. Il faut sentir bon. Donc باش تحسي روحك نقيه، باش تحسي روحك propre، لازم تريحي bien. Voilà, donc اول حاجة نستعملوها هي مزيلات العرق، soit تستعملوا هكذا un déodorant ولا هادوما les sticks، راهم ماركات واشكال وانواع مختلفة والروائح مختلفه. كل وحده تشري على حساب مقدورها، على حساب la senteur اللي تعجبها. هنا انا ما ندخلش، اشري وعلى حساب الشخصية تاعك، على حساب واش يعجبك انتيا. Voilà, donc البنات اللي ما يتعرقوش بزاف، ننصحكم ب les déodorants. البنات اللي عندهم تعرق فارط، اللي عندهم الرائحة تكون شوية قطعه، استعملوا les sticks. Les sticks، ils sont plus efficaces. على حساب التجربة الشخصية تاعي، je vous dis que les sticks، ils sont plus efficaces على les déodorants. وكاين une parenthèse، شوفوا، ما تفهمونيش غلط، انا مانيش هنا باش نعاير الناس ولا باش نضحك عليهم ولا، mais هنا القناة تاعي راها تعليميه، راها توجه البنات، نسي نعاونكم باش نقدر. شوفوا les filles، البنات اللي ما يستعملوش déodorant، هذيك c'est une catastrophe. هذيك يا بنتي غير روحي اجري على روحك، هذا واش نقول لك. البنات اللي يستعملوا ال déodorant على رائحة العارق، هذا الشيء خاطئ يا البنات. شوفي، روحي نقي روحك. الا ما عندكش un budget pour acheter un gel douche de marque، اشري واحد رخيص. راهم يطايشوا les gels douche، surtout les marques algériennes، راهم كاينين و la qualité تاعهم بزاف هايله. اشري un gel douche يا سيدي تاع 10,000، نقي روحك به. ما عندكش gel douche، صابون الطرف، ماشي صابون الطرف، هذوك الصابون اللي يريح، طرفي روحك ب un gant de toilette، نقي روحك وديري واسمو على نقا le stick ولا le déo تاعك، ديريه sur la propreté، parce que رائحة العرق وتزيدي لها الريحة تاع un déodorant، ريحه تتخلط يا ناس. Je sais pas، انا مانيش فاهمه est-ce que ما راهمش يشموا في رواحتهم هاد الناس ولا، mais il faut faire très très attention. والبنات الثاني اللي تعرق في قشها وتعاود تلبسو، راه فصل الصيف، رانا on transpire. شوفي، ما كيش غير انت وحدك ولا انا ولا هي ولا، رانا كاع on transpire، tout le monde. الفرق بين وحده ما تريحش وحده تريح، اللي ما تريحش عندها النظافه، تعتني بالنظافة الشخصية تاعها. كي تحس روحها elle a transpiré، تبدل قشها le lendemain، ما تلبسش la même chose. تحس روحها عرقت اليوم، la fin de journée تروح تدوش. في الليل كيف كيف، الصباح تنوض الصباح تدوش قبل ما تخرج، تنقي روحها، دير ال déo تاعها، تلبس قش نظيف وتخرج. On n'est pas obligé de sentir الريحة تاع الناس quand même. والنظافة من الايمان، انا من هذا المنطلق راني نهضر، النظافة راها من الايمان. C'est bien نديروا المكياج، c'est bien نحطوا نلبسوا لبسه شابه، mais ça sert à quoi quand tu n'es pas propre؟ Ça sert à quoi quand tu sens très très mauvais alors que عندك les moyens باش تنقي روحك؟ يا ناس، نقوا ارواحكم اولا ومن بعد نهتموا بالمنظر الخارجي تاعنا. Voilà, j'espère que je n'ai vexé aucune personne. هادي زعما ما راهش un message ciblé لوحده ولا ليك ولا لاي وحده، راني نهضر d'une manière générale. راني هنا peut-être. qu'il y a des filles اللي الامهات تاعهم elles sont absentes، ولا ما امها ما الام تاعها ما تعرفش. ولا انا هنا راني باش نوجه، هذا ما كان، ما راني نشيخ على حتى واحد وما راني نتفلسف على حتى واحد، و au final chacun il fait ce qu'il veut، voilà. donc après les déos، انا après la douche ما نحبش نستعمل un parfum يكون قاطع، نحب حاجة خفيفه، نحب une odeur اللي تبين بلي نقيه، à part الا كان نخرج برا. bien sûr، quand je vais sortir j'aime bien mettre un parfum، mais quand je suis à la maison j'aime bien les brumes. donc بالنسبة les brumes، شوفوا، افضل brume hydratante استعملتهم هما هادو تاع les Victoria's Secret. ما تقولوا لي ni The Body Shop ni Bath and Body Works ni حتى حاجه، Victoria's Secret c'est les meilleurs. وعلاش؟ parce que la durée تاعهم تشد، ما حاش تشد comme un parfum certes، mais على القش تشد من de 24 heures voire 48 heures، حتى اليومين تقعد الريحة تشد في قشك. و les senteurs تاعهم كاين عندكم le choix فيهم، عندكم toute une gamme de fragrances، خيروا واش يعجبكم. c'est vrai ال prix تاعها 280، 300، voire حتى كاين اللي يبيعوها حتى 4000 دينار، mais c'est un investissement، surtout العرايس والبنات اللي يخدموا، les femmes mariées اللي elles peuvent se permettre. par contre وحده étudiante ولا ما عندهاش un grand budget، ما تبخليش روحك، كاينين à petit prix كيما هديه تاع la marque Zara. شوفوا، هذه عندها une senteur florale excellente لهاد la saison تاع الصيف، ça sent les fleurs. هادي انا كي نشمها نشم وحده نقية tout simplement، نشوف وحده لابسه حجاب ما شاء الله، propre، تريح bien، نشم ريحه النقا، voilà. ça veut pas dire que اللي ماهمش دايرين حجاب ماهمش propres، genre l'imagination تاعي، c'est tout. تريح ريحه النقا بزاف هايله. Franchement وشنو le seul problème اللي لقيتو فيها؟ انه ما تشدش très bien، c'est tout. sinon le prix تاعها très raisonnable، الريحة elle sent bon، ولكن سيداتي ما عليك الا تفشفشيه وتزيدي، c'est tout، pour avoir هذيك l'odeur تاع النقا، voilà. donc لحقت la fin تاع la vidéo، j'espère نكون فدتكم. قولوا لي نتوما واش تستعملوا après la douche، pendant la douche، la routine تاعكم اللي تحبوها، voilà. d'ici là انا je vous dis prenez soin de vous et à une prochaine vidéo.